السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة وفيديو جديد. اليوم إن شاء الله غنحضروا مع بعضياتنا 5 ديال الوصفات نقدموها كمقبلات نرافقوا بها يا إما المشاوي يا إما الأطباق الرئيسية، سهلة بسيطة وجد اقتصادية. ممكن نحضروها مسبقا ونحتفظوا بها يا إما في الثلاجة يا إما في المجمد منين نبغيو نحتاجوها نجبدوها، يا إما نسخنوها يا إما نقدموها هكذا درجة حرارة المطبخ. غنبداو إن شاء الله بالزيتون الأسود اللي غنسموه بالأعشاب وأيضا بالثومة. عندي هنايا كيلو ديال الزيتون الأسود اللي غسلته مزيان وخليته يستقطر تقريبا ليلة كاملة باش ينشف شوية من الماء. بالنسبة للتوابل عفوا الأعشاب اللي غنستعمل كتبقى اختيارية، إلا مكيعجبكمش شي عشب ممكن تحيدوه. عندي هنا تقريبا 4 ديال الفصوص كبار ديال الثومة، واحد العرش ديال الأزير، عرش ديال الزعتر، وجوج وراق ديال سيدنا موسى أو ورق ديال الرند. بالنسبة للثومة ما تكتروهاش لأنها ملي كترقد فحال هكذا كتولي الطيبة ديالها قوية، فما نستعملوش الثومة بزاف. بالنسبة لورق الرند جوج كافيين الكيلو لأنه أيضا قوي. هنايا كنضيف جوج حبات ديال الفلفل اليابس الحار، قطعته قطع هكذا كبيرة شوية. اللي ما عندوش ممكن يستعمل معلقة كبيرة ديال الهريسة. وغنضيف زيت الزيتون وغنخلط هذا الخليط هذا جيدا مع بعضه. بالنسبة لهذا الزيتون هذا غنهرسو بحال اللي كتشوفوا هنايا. استعملت مهرس ديال الخشب. الا ما عندكمش هذا المهرس هذا ممكن تستعملوا اي حاجه، في الحقيقه اي حاجه ثقيله، قرعه ديال الزاج او ممكن تستعملوا حجره مغسوله مزيان ومعقمه. وكنهرسوا هاد الزيتون هذا بحال هاد الطريقه هذه باش كتدخل له هاد التتبيله هذه ديال الاعشاب وديال الثومه. هاد الزيتون هذا اللي غنستعمل انا حلو، يعني شريته جاهز للاكل. الزيتون الا كان مر فضروري ما نبقاو نغسلوه بالماء بارد، يعني كيحتاج واحد المده حتى كيحلى وكتحيد منه المراره. آه، هذا اللي استعملت دابا كيف ما قلت جاهز للاستعمال، يعني حلو ماشي مر. عندي هنايا نصف حامضة مرقدة أو مصيرة، حيدت لها الوسط ديالها، استعملت القشر فقط وغنضيفها الخليط ديال الزيتون وغنخلط مزيان. هاد الزيتون هذا دغيا كيوجد، يعني كيدوز نهار يومين ممكن نستعملوه أو حتى يعني ممكن نستعملوه مباشرة. كيف ما قلت هاد الزيتون هذا حلو وجاهز للاستعمال. كلما كيجلس في هاد الترقيدة هذه كلما كيتلذذ بها وكيتنسم بها. بالنسبة للناس اللي باغيين يحتفظوا بهذا الزيتون هذا في حارة المطبخ ضروري ما نغطيوه بزيت الزيتون تماما حتى الفوق باش ما يفسدش. الا كنا غنعملوه في الثلاجة ممكن اننا ما نعملوش الزيت بزاف، ولكن ملي نبغيو نجبدو الزيتون ضروري ما نستعملوش ملعقة تكون مغسولة مزيان نقية وناشفة من الماء تماما. هنايا غنوضعو في قرعة ديال الزاج. كيف ما كتشوفوا كنوضع شوية ديال الأعشاب وشوية ديال الحامض وشوية ديال الثومة كاملة وواحد الفلفلة حارة فقط للتزيين. كيف ما قلت ما نكتروش بزاف من هاد الأعشاب هادي ومن الثومة باش الطعم ديال هاد الزيتون هذا ما يجيش قوي بزاف، خصوصا الثوم ما نكتروش بزاف. هنايا غنضيف زيت الزيتون، واخا هنا ما بان ما عمرتوش حتى الفوق، من بعد ضفت واحد الكمية باش تغطى تماما لأنني غنحتفظ به فقط في هكذا في الخزانة ديال المطبخ، ما غنعملوش في الثلاجة. طبعا القرعة ديال الزاج غسلناها مزيان بالماء سخون وخليناها حتى نشفات مزيان، عاد عملنا فيها هاد الزيتون هذا. الطبق الثالث اللي غنحضروه مع بعضياتنا هو الزعلوك ديال القرعة او القرعة الخضراء. عندي هنايا واحد الحبة كبيرة ديال القرع الأخضر اللي غنحكها في الجهة الغليظة ديال الحكاكة بحال هاد الطريقة هادي. من بعد غادي نحك فوق منا جوج ديال الحبات ديال الطماطم. طماطم تكون طايبة شوية، ممكن تقطعوها قطع صغيرة ولكن ضروري ما نحيدو لها الزريعة ديالها ونحيدو لها القشرة أيضا. نقولوا تقريبا هنايا عندي واحد 400 غرام ديال القرع الأخضر. غنضيف له 3 ديال المعالق كبار ديال القزبور والمعدنوس اللي قطعته قطع صغيرة بحال اللي كتشوفوا هنايا.
وغادي نحك 2 ولا 3 ديال الفصوص ديال الثوم فوق هاد الخليط هذا. بالنسبة للتتبيلة غنضيف طبعا الملح، كيبقى على حسب الذوق. انا هنايا ضفت تقريبا نصف ملعقة صغيرة. غادي نضيفو شوية ديال الفلفل الاسود، ربع ملعقة صغيرة او حسب الذوق. غادي نضيفو شوية ديال الخرقوم وشوية ديال التحميرة، تقريبا ملعقة صغيرة. التحميرة نقصو منها شوية. نضيفو تقريبا واحد نصف ملعقة صغيرة. الكركم ملعقة صغيرة، وطبعا زيت الزيتون نقولوا تقريبا واحد 3 ديال المعالق كبار. ضروري ما نكثروا زيت الزيتون، لان هاد الزعلوك هذا غنحتفظوا به في الثلاجه، فضروري ما يكون مغطي تقريبا بالزيت باش ما يفسدش. غنخلط مزيان هاد الخليط هذا وغنوضعه فوق النار يطيب على نار مهيله مع التقليب المستمر حتى كينشف من الماء وكيطيب هذاك القرع وكيتعسل. الا بغينا نحتفظوا به في الثلاجه كنخليوه حتى يبرد مزيان، ومن بعد نوضعوه في واحد العلبه محكمه الاغلاق ونعملوه في الثلاجه. منين نبغيوه نجبدوه طبعا نستعملوا ملعقه تكون مغسوله مزيان ومنشفه من الماء. ناخذ الكميه اللي بغينا، ممكن نقدموه بارد او على حراره درجه المطبخ. الطبق الثالث اللي غنحضروه هما الكرات ديال البطاطس. عندي هنا تقريبا 1 كيلو ديال البطاطا اللي قشرتها وقطعتها قطع صغيره وسلقتها في الماء بارد مع واحد ملعقه صغيره ديال الملحه. ملي طابت صفيتها من الماء، خليتها تقريبا واحد شويه في هذيك القطاره باش كيزيد يتبخر منها الماء، ومعزتها بحال هاد الطريقه هذه. ضروري ما نمعزوها وهي باقا سخونه باش نحصلوا على واحد الخليط يكون املس. ضفت 2 معالق كبار ديال القزبور المعدنوس، ربع بصله صغيره حمراء مقطعه قطع صغيره او مشلضه، واحد الفص ديال الثوم. الثوم ممكن نستغناو عليه هنايا الا ما بغيناش. بالنسبه للتوابل غنضيفوا شويه ديال الملحه، شويه ديال الفلفل الاسود وشويه ديال الكمون، تقريبا ربع ملعقه صغيره من كل تابل. شويه ديال الكركم وشويه ديال الثوم بودره والبصل بودره للتنسيم فقط. اللي ما عندوش ممكن يستغنى عليه. هنايا ضفت بيضه واحده. الا كان عندكم الخليط ماشي بزاف ضيفوا اصفر بيضه فقط، وكنخلط مزيان. كيف ما قلت ضروري ما نقوموا بهذه العمليه هذه والبطاطا باقا سخونه باش كتمعك مزيان وكتشرب هاد التوابل هذه وهاد القزبر المعدنوس والبصل والثوم. كنخليوها ممكن طبعا نطيبوها مباشره او ممكن نحتفظوا بها بحال هكذا في الثلاجه. منين نبغيوها نجبدوها نشكلوها على شكل هكذا خبيزات صغار، او ممكن نعملوا كرات. ممكن نعملوا ايضا قطع من الجبن في الداخل ديالهم، ولكن الا بغينا نعملوا الجبن في الداخل ديالهم ضروري ما نجمدوهم قبل ما نقليوهم. ايضا ممكن نشكلهم على شكل كرات بحال اللي كتشوفوا هنايا، ندخلوهم للمجمد. من يجمدوا مزيان نجمعوهم في كيس بلاستيكي، ومن نبغيوهم نجبدوهم ونقليوهم طبعا من بعد ما نمرروهم في البيض وفي الدقيق. انا غنعمل البيض والطحين او الدقيق فقط. ممكن تعملوا دوزوهم في الطحين في البيض ودوزوهم في لا شابلور، كيجي المنظر ديالهم احسن، ولكن ماشي ضروري. انا غنعملهم في البيض وفي الطحين فقط وغادي نقليهم. بالنسبه للقلي غادي نقليوهم في زيت ماشي غزير، يعني بحال اللي كتشوفوا هنايا. ملي كنوضعوهم ما كنقيسوهمش في الاول، كنخليهم حتى كيتماسكوا وكيقبطوا راسهم وكيتحمروا عاد كنقلبوهم. كيف ما قلت لكم الا بغيتوهم يجي المنظر ديالهم احسن من هكذا دوزوهم في لا شابلور او الخبز المحمص كيجيو احسن. الطبق الرابع اللي غادي نحضروا مع بعضياتنا هو الفلفل المشوي. كيف ما كتشوفوا هنايا عندي 4 ديال الحبات ديال الفلفل، ممكن نستعملوا اكثر او اقل على حسب الرغبه ديالكم. غادي نشويوهم مزيان فوق البوطه
ضروري ما نبقاو نقلّبوهم، هُما كيتشوّو حنا كنقلّبو فيهم حتى تولي القشرة ديالهم سوداء تمامًا. من بعد ما كيتشواو كنعملوهم في واحد الزلافة، كنغطيوهم بكيس بلاستيكي، كنخليهم حتى يبردو مزيان ويعرقوا. من بعد كنحيدو لهم الجلدة ديالهم، كنحيدو الزريعة اللي في الوسط، وأيضًا هادوك الخطوط البيضاء اللي كتكون في الوسط، وكنقطعوهم فحال هاد الطريقة هادي. ممكن نقدموهم فحال هكدا، غير نتبلوهم بشوية ديال الملحة وشوية ديال الكمون، أو ممكن نزيدو عليهم فحال إلا بغينا نحتفظوا بهم مدة أطول في الثلاجة، نعملوهم في قرعة ديال الزاج، نزيدو عليهم زيت، الزيت اللي منسمة من الأحسن أنها تكون منسمة بشوية ديال التومة، ونخليهم منين نبغيوهم نجبدوهم ونستعملوهم. أنا عندي واحد الفيديو في كيفاش نحضروا طريقة الفلفل المشوي المرقد، غنخليه إن شاء الله في صندوق الوصف. بالنسبة الطبق الخامس هو العدس. شي ناس غادي يقولوا العدس ماشي مقبّل، ولكن غير جرّبوه كيجي زوين هكدا ملي كنصاغبوه مسبّقًا ونحتفظوا به في الثلاجة، ونقدّموه يا إما في حرارة المطبخ أو بارد كيجي لذيذ بزاف. كنقدّموه في طبيصلات صغار. عندي هنايا تقريبا نصف كيلو ديال العدس اللي رقّدته في الما على الأقل واحد الساعة. من بعد كنصفيوه من هداك الما وكنغسلوه مزيان. ضفت له بصلة صغيرة مشلضة أو ممكن تحكوها، 2 حبات ديال الطماطم اللي قشرتهم حيدت لهم الزريعة وقطعتهم قطع صغيرة، تقريبا 3 ديال المعالق كبار ديال القزبور والمعدنوس. غادي نحك فوق منهم 2 د الفصوص ديال الثوم. بالنسبة للتوابل غادي نضيف واحد الملعقة صغيرة ديال الملحة، نصف ملعقة صغيرة ديال الفلفل الأسود، غادي نضيف الكمون تقريبا نصف ملعقة صغيرة، ملعقة صغيرة ديال الكركم، وملعقة صغيرة ديال التحميرة أو البابريكا. هذا غنقدموه كمقبل، يعني ضروري ما خصو يكون شوية حار، فنزيدو شوية من الفلفل الأسود، ممكن نستعملو شوية ديال السودانية أيضا. غنضيفو تقريبا 3 ديال المعالق كبار ديال زيت الزيتون، 2 معالق ديال صلصة الطماطم المركزة، وغنغطيو بالماء. غنحرك واحد التحريكة بسيطة باش تندمج هاديك العدس مع التوابل ومع الماء، ميبقاش داكشي لتحت يهبط ويتحرق. غنسد على الكوكوط وغنطيبو تقريبا واحد 20 دقيقة من بعد ما تصفر الصفارة ديال الكوكوط، وغادي نحيدو من البوطة وغادي نفتح عليه هاد العدس. هذا دغيا كيطيب خصوصا إلا سدينا عليه في الكوكوط، كنخليوه حتى كيبرد تماما. ومن بعد كنعملوه في علبة زجاجية أو بلاستيكية وكنحتفظوا به في الثلاجة، وكنقدموه هكذا في طبيصلات صغار ملي كنبغيوه، يا إما بارد وإلا بغيتو تسخنوه ممكن تسخنوه طبعا. كنتمنى إن شاء الله الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم واستفدتوا منه. نقول لكم شهية طيبة، وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.